Azul fellawen، السلام عليكم. اليوم وليت لكم في فيديو جديد وبوصفة جديدة كما العادة. يلا نروحو les ingrédients. عندنا 4 بيضات كاملين نتاع 4 تملالي complet، وعندنا كاس تاع السكر نتاع الكيس سكر، وعندنا شوية تاع ملح نتاع شوية الملاح، ومن بعد نضربهم بال batteur وتنرويه س batteur، ونزيد شوية تاع la vanille اسنا نشطح la vanille، ونزيد شوية بشوية تاع الزيت النباتي اسنا نشطح نزيت نصنقو. ونزيد كأس تاع ياغورت اسنانو فنجان ياغورت. نزيدو 2 كيسان تاع فرينة، لازم يكون الخليط تاعكم ثقيل، ونزيد 2 ساشيات تاع la levure chimique ونضربهم بال batteur. وهنا جبنا les fraises، راح نديرو شوية تاع المربى ذي نويد les fraises اس نخدم شطوح la confiture. وراح نفرغ الخليط تاعنا للسنيوه وندير les fraises في الفوق. بعد ما طاب شوفوا كيفاش جا، والله جا بزاف خفيف وهايل بزاف بزاف وبنته روعة. جربوه ما راحش تندموا عليها. وصلنا ل fin تاع la vidéo، نقول لكم مع السلامة، باي باي، الى فيديو اخر ان شاء الله. والوصفه راح نديرها فيسبوك، تيك توك، انستغرام.